وانت بتشتري اي طبعه في 10 نقط مهمين لازم تكون عامل حسابهم. وحلقه النهارده للناس اللي عايزه تشتري طبعه او بتفكر تشتري طبعه. تابعوا معايا حلقه النهارده للنهايه وان شاء الله تستفادوا منها. هنعرف مع بعض في حلقه النهارده عن 10 نقط مهمين وكمان ازاي تشتري طبعه. كل ده بس بعد الفاصل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا اخواني؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير وفي افضل حال. معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، وحلقتنا النهارده هنعرف مع بعض ازاي تشتري طبعه وكمان 10 نقط مهمين لازم تبقى عارفهم قبل ما تشتري اي طبعه. وحلقه النهارده لعام 2022 او لسنه 2022. اعاد الله عليكم بكل صحه وسلام. وكل عام بنزل فيديو جديد لكيفيه شراء طبعه للسنه الجديده، لان كل عام بيظهر طبعات جديده مقابل ان في طبعات تانيه بيقف انتاجها. وحلقه النهارده طويله شويه بس لو اتفرجت لحد النهايه هيبقى عندك خبره ازاي تشتري طبعه. وقبل ما ابدا معاكم بال10 نقط مبدئيا كده، وانت رايح تشتري اي طبعه في اكتر من سؤال ما انصحكش تساله للبياع اللي هتشتري منه الطبعه. والسؤال هو: عاوز اشتري ارخص طبعه عندك وكمان بتطبع عدد اوراق كتير جدا وكمان الحبر ما يبقاش غالي، وعاوز الطوابع تكون ابديه مش بتعطل او مش بتخرب خالص. او سؤال تاني وهو: انا اشتريت طوابع جديده والحبر خلص خلال شهر. لازم تبقى عارف ان مفيش حاجه في الدنيا رخيصه وهتكون كويسه معاك، ومفيش حاجه في الدنيا بتشتريها الا ولازم تعطل. عشان كده فتحوا مراكز صيانه وتوكيلات. ومفيش طوابع الا لازم الحبر هيجي عليه وقت ويخلص، لان الحبر عامل زي بنزين العربيه، هيخلص او هينتهي على حسب استهلاكك. وكمان الحبر يعتبر من المواد الاستهلاكيه، ممكن تخلصه في يوم او اسبوع او شهر او سنه، وكل ده بيعتمد على حسب شغلك واستهلاكك للحبر. لان خراطيش الحبر بداخلها مقدار من الحبر انت بتستهلكه، كل ده على حسب شغلك لكن مش بالمده ولا الوقت. ودلوقتي هنعرف مع بعض على 10 نقط مهمين هيفيدوك في شرائك لاي طبعه. واول نقطه معانا وهي الطوابع اللي انت عاوز تشتريها، هل هي طوابع فقط؟ وفي الحاله دي هتقدر تستغنى عن التصوير والسكانر او المسح الضوئي، ولا عاوزها طوابع 3 في 1 طباعه وتصوير وسكانر، ولا عاوزها طوابع 4 في 1 طباعه وتصوير وسكانر وفاكس. لازم تبقى محدد وظائف الطبعه قبل ما تشتريها، اذا كانت طوابع فقط او طوابع 3 في 1 او طوابع 4 في 1. وانا سايب لكم رابط تحت الفيديو في الوصف، والفيديو ده هيعلمك ازاي تعرف جميع الطباعات اذا كانت طوابع فقط او طوابع متعدده الاستخدام والوظائف. وتاني نقطه معانا وهي تعتبر نقطه مهمه جدا، وهي لو انت عاوز تستخدم الطوابع من خلال الراوتر الواي فاي ولا عاوز الطوابع تستخدمها من خلال الكابل اليو اس بي فقط. ولازم تبقى عارف انك لو هتشتري طوابع فيها خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي هتقدر كمان تستخدمها من خلال الكابل يو اس بي الواصل ما بين الطبعه والكمبيوتر او الطبعه واللابتوب. ولو الطبعه ما فيهاش خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي استحيل تطبع من الهاتف او الموبايل، لانها مصنعه للاستخدام لجهاز واحد فقط متصل بالكابل يو اس بي اذا كان كمبيوتر او لابتوب. يعني نفهم من الكلام ده، لو هتشتري اي طبعه فيها خاصيه الطباعه من خلال الراوتر الواي فاي هتقدر تستخدمها على اكتر من جهاز موبايل واكتر من جهاز لابتوب واكتر من جهاز تابلت في وقت واحد. لكن لو هتشتري طابعه ما فيهاش خاصيه الواي فاي فهي هتأيدك انك تستخدمها من جهاز واحد فقط متصل بالكابل يو اس بي اذا كان كمبيوتر او لابتوب. وثالث نقطه معانا وهي سرعه الطباعه والنسخ في الطابعات. لازم تبقى عارف ان سرعه الطباعه والنسخ في الطابعات السائله تختلف نهائيا عن سرعه الطباعه والنسخ في الطابعات الليزر او الطابعات البودره. يعني عندك اقصى سرعه للطباعه والنسخ في الطابعات السائله 15 ورقه بالاسود في الدقيقه، وسرعه الطباعه والنسخ في الطابعات الليزر او الطابعات البودره بتبدا من 18 ورقه في الدقيقه فاكتر. يعني مفيش حد يجي يقول لي ليه الطابعات السائله بطيئه، ده نظام عادي جدا موجود في جميع الطابعات السائله، ومفيش حد يقارن سرعات الطابعات السائله بسرعات الطابعات الليزر، ومفيش حاجه اسمها عاوز طريقه تسرع الطباعه والنسخ في الطابعات السائله. ورابع نقطه معانا وهي خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك الوش والظهر. عاوز اوضح لك انك لو محتاج خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك واشتريت طوابع ما فيهاش خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك فلازم تبقى عارف انك هتقدر تستخدم الخاصيه دي في جميع الطوابعات، لكن مش هتكون اوتوماتيك، هتبقى يدويا. لكن انت هتطبع وش الورقه وهتقلب الورقه على ظهرها بايدك يدويا. ولازم تبقى عارف ان خاصيه الطباعه على الوجهين يدويا هتتعبك وهتضيع من وقتك كتير، وده في حاله
حاله انك هتشتري طبعه ما فيهاش خاصيه الطباعه على الوجهين اوتوماتيك. خامس نقطه معانا وهي لو انت عاوز الطوابعه تطبع وبتنسخ بالاسود فقط ولا عاوز الطوابعه تطبع وتنسخ بالاسود والالوان. لازم تبقى عارف ان اغلب الطابعات ما فيهاش خاصيه الطباعه والنسخ بالالوان، بالعكس ده اوبشن موجود في الطابعات يا محتاجه يا تقدر تستغنى عنه في الطبعه. يعني في طابعات بتشتغل بنظام الاسود والالوان وده في حاله انك محتاج تطبع بالالوان وما تقدرش تستغنى عنه، وفي طابعات تانية بتشتغل بالابيض والاسود فقط وده في حاله انك تقدر تستغنى عن الالوان ومش محتاج خاصيه الطباعه والنسخ بالالوان في الطابعه. ومفيش حاجه اسمها انا عندي طابعه بتطبع وبتنسخ بالاسود فقط ينفع اركب لها حاجه بحيث تشتغل ابيض واسود والوان. لو هي طابعه بتطبع وبتنسخ بالاسود فقط اكيد لا، لكن لو هي طابعه بتطبع وبتنسخ بالاسود والالوان فاكيد تقدر تركب لها الوان وتشتغل بالاسود والالوان. سادس نقطه معانا وهي ضمان الطوابع. لازم تبقى عارف ان في توكيلين لضمان كانون في مصر وهي شركه سيليكون 21 وشركه رايا، وكمان شركه كانون اليكس اللي هي من اكبر موزعين لمنتجات كانون في مصر. لازم تبقى عارف انك لو اشتريت اي منتج كانون من شركه سيليكون 21 وحبيت تصلح المنتج او تصينه فشركه رايا ملهاش علاقه بالضمان. وكمان لو اشتريت اي منتج من شركه رايا وحبيت تصلحه او تصينه في فتره الضمان فشركه سيليكون 21 ملهاش علاقه نهائي. والايام اللي فاتت كان في طباعات موجوده في مصر بدون ضمان، فلازم قبل ما تشتري اي طبعه تاخد معاها فاتوره ضريبيه عشان تقدر تضمن حقك خلال فتره الضمان. ولازم تعرف ان في 5 نقط يعتبروا خارج الضمان. اول حاجه سوء الاستخدام، تاني حاجه خراطيش الحبر، تالت حاجه راس الطبعه او الهيد برنت، رابع حاجه وحده المذر بورد، خامس حاجه وحده الباور. ولازم تبقى عارف انك لو اشتريت طبعه وجيت تشغلها في نفس اليوم مش بتشتغل معاك في الحاله دي تقدر تسترجع الطبعه وتستبدلها بطبعه جديده لانه يعتبر عيب صناعه، والافضل انك تشتري الطبعه من مكان موثوق منه. وسابع نقطه معانا وهو نظام تشغيل الجهاز الكمبيوتر او الماك اللي هتثبت عليه تعريف الطبعه. قبل ما تشتري اي طبعه لازم تتاكد ان تعريف الطبعه مدعم لنظام تشغيل الكمبيوتر اللي هتثبت عليه الطبعه، اذا كان نظام التشغيل ويندوز او ماك، بسبب ان كان في بعض الطابعات نظام الماك ما كانش متوفر له تعريف، اذا كان سي دي تعريف اللي هو اسطوانه التعريف او موقع الرسمي الخاص بكانون. وانا سايب لكم رابط تحت في الوصف، الرابط ده هيعلمك ازاي تحمل اي تعريف لطوابع كانون من الموقع الرسمي الخاص بكانون. وتامن نقطه معانا وهي معدل استهلاك الاحبار. قبل ما تشتري اي طبعه لازم تبقى عارف معدل استهلاك الحبر كام ورقه، وعلى ما اتوقع معدل استهلاك الحبر موجود في كل طبعه بخارج كرتونه الطبعه. وكمان هتلاقي معدل استهلاك الحبر في الوصف او مواصفات على الموقع الرسمي الخاص بكانون لكل طبعه. ولازم تبقى عارف ان معدل استهلاك الحبر بداخل الخرطوشه ملوش علاقه نهائي باعاده تعبئه الاحبار، ولازم يبقى عندك فكره ان مقدار الحبر اللي موجود بداخل خراطيش الحبر هيخلص على حسب استهلاكك، وده بيعتمد على حسب شغلك واستهلاكك للحبر. ولازم تبقى عارف ان ثمن الاحبار الجديده بكام، ولازم تستبعد اعاده تعبئه الاحبار، لان في حاله ان خراطيش الحبر رفضت اعاده تعبئه الاحبار هتضطر تشتري احبار جديده. واعاده تعبئه الاحبار مش فرض على الطوابعه، بالعكس دي محاوله توفير عشانك بس. يعني ما تسالش البياع وتقول له هي الاحبار دي بتتعبى كام مره، لان لو جاوبك على السؤال ده هيكون بيشتغلك. تاسع نقطه معانا ودي تعتبر نقطه مهمه جدا ناس كتير قوي بتقع فيها، وهي ان اي حد بيسافر في اي بلد بخارج دولته اذا كان اوروبيه او اسيويه او امريكيه او اي بلد في الخليج، فبيلاحظ ان سعر الطابعات في الخارج ارخص من الدوله المقيم فيها، او مثلا بتعجبه طبعه مش موجوده في بلده. في حاله انك هتشتري او اشتريت اي طبعه من خارج بلدك فهتقع في اكتر من مشكله. واول مشكله معانا وهي الجمارك. لازم تبقى عارف ان مصاريف الجمارك لاي جهاز الكتروني ممكن يدفعك الى ما يقارب ثمنه الاصلي اللي موجود في بلدك. وتاني مشكله هتقابلك وهي الضمان. في حاله انك اشتريت اي طبعه خارج دولتك فالضمان مش هيغطي او مش هيكون ساري على الطبعه. وفي حاله ان حدث للطبعه اي عطل فهتصلح العطل في ضمان كانون، لكن بمقابل، لان كل بلد لها قواعد وقوانين تختلف عن البلاد الاخرى في شروط الضمان. والتالت مشكله هتقابلك وهي قطع الغيار. بنسبه 80% ممكن ما تلاقيش قطع غيار الطبعه اللي اشتريتها من خارج بلدك، وده بسبب ان كل بلد لها طابعات معينه، وغير ان ارقام الطبع تختلف من بلد لبلد اخرى ومن قاره لقاره اخرى. ورابع مشكله ممكن تواجهك وهي خراطيش الحبر. بنسبه 95% ممكن ما تلاقيش خراطيش الحبر للطبع اللي اشتريتها من خارج دولتك، بسبب ان ارقام الطبعات تختلف من بلد لبلد اخرى، وبالتالي خراطيش الحبر هيكون فيها اختلاف. يعني قبل ما تشتري اي طبع من الخارج لازم تتاكد ان متوفر لها ان قطع غيار والاحبار والدعم متوفرين في البلد اللي انت هتستخدم فيها الطبعه، لان في حاله ان مش متوفر لها قطع غيار ولا الدعم ولا الاحبار بنسبه 95% هترمي الطبعه، عشان ما تشتريش طبعه ويكون سعرها غالي جدا وفي الاخر ترميها. وعاشر
اخر نقطه معانا ودي تعتبر اخر نقطه وهي عيوب الطبعه. لازم يكون عندك علم ان الطبعات عامه بتكون منقسمه الى قسمين. اول قسم معانا هو قسم الطبعات الليزر اللي بتشتغل بنظام الحبر البودره، والقسم الثاني وهو الطبعات السائله اللي هي الطبعات الانكجيت. ولازم تبقى عارف ان الطبعات السائله فيها مميزات وعيوب، والطبعات الليزر ايضا فيها مميزات وعيوب. مبدئيا كده نصيحتي ليك قبل ما تشتري اي طبعه، حابب اقول لك انك لا تسترخص في شرائك لاي طبعه. يعني ما تشتريش ارخص طبعه موجوده في الاسواق وتستغرب ليه الحبر خلص بسرعه، وكمان ما تستغربش ليه ثمن الاحبار غالي. ولو سالت على ثمن الاحبار الجديده للطبعه هتستغرب ان الحبر بثمن طبعه جديده. قبل ما تشتري اي طبعه جديده عاوزك تحسبها صح. لازم تحسبها انت هتطبع كام ورقه في اليوم، لان لو طبعت ورقه في اليوم هتختلف عن طباعتك 10 ورقات في اليوم، هتختلف ايضا عن طباعتك 50 ورقه في اليوم. وعلى سبيل المثال لو استهلاكك 50 ورقه في اليوم وهتشتري طبعه احبارها صغيره زي مثلا الكانون بيكسيما التي اس 3140 والكانون بيكسيما الام جي 2540 اس، او اي طبعه بتشتغل بنظام خرطوشتين الحبر، فهتلاقي نفسك اسبوعيا بتشتري حبر بنفس ثمن الطبعه، او بتعمل اعاده تعبئه الاحبار، وفي الحاله دي اعاده تعبئه الاحبار غير عمليه. ولازم تبقى عارف ان اهم عيوب الطابعات السائله وهي لو ركنت الطابعات السائله لفتره بدون ما تستخدمها، لو هي طابعه بتشتغل بنظام خرطوشتين حبر فهتضطر تشتري خراطيش حبر جديده. ولو هي طابعه بتعمل بنظام الخزانات الخارجيه او التنكات الخارجيه فهتضطر تشتري رؤوس طبعه جديده او هيد جديد. غير ان الطابعات السائله غير عمليه بعكس الطابعات الليزر او الطابعات البودره. وغير ان الطابعات الليزر لو ركنتها لفتره بدون ما تستخدمها مش هيحصل لها اي مشكله لانها بتشتغل بنظام الحبر البودره. وثمن الطابعات السائله متعدده الوظائف رخيص جدا، ونفس وظائف الطابعات السائله متعدده الوظائف لكن في الطابعات الليزر هتلاحظ ان سعرها غالي شويه. يعني ملخص حلقه النهارده، اي طابعه سائله بتشتغل بنظام خرطوشتين حبر اذا كانت طابعه فقط او طابعه 3 في 1 او طابعه 4 في 1 فهي غير عمليه، لان خراطيش الحبر تعتبر اهم من وظائف الطبعه. واي طبعه بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه او التنكات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر هتوفر معاك في الاحبار. واي طابعه ليزر او اي طابعه بتشتغل بنظام الحبر البودره هتستحمل معاك شغل قوي جدا، لا وكمان هتقعد معاك لفتره كبيره. ولو حابب نصيحتي استبعد فكره شرائك لاي طبعه بتشتغل بنظام الخرطوشتين الحبر. هي فعلا ارخص طبعات بالنسبه لوظائفها لانها غير عمليه واعطالها كتير واحبارها مكلفه وهتتعبك. ولو حابب تبدا او تشتري طوابع كويسه فكر انك تشتري اي طبعه بتشتغل بنظام الخزانات الخارجيه او التنكات الخارجيه المعروفه بالحبر المستمر، وده في حاله انك عاوز تطبع بالاسود والالوان. وفي حاله انك عاوز تشتري طبعه بتستحمل شغل معاك قوي جدا وهتستخدمها في المكاتب والمكتبات ومعامل التحاليل ومكتب المحاماه والمدارس او دكتور او صيدليه، فانا انصحك باي طبعه ليزر. وقبل ما اقفل معاكم حلقه النهارده حابب اقول لكم الجمله اللي انا بؤمن بيها في مجال الطابعات. لو انت بتفكر انك تشتري طبعه رخيصه الثمن عشان تشتغل بيها شغل قوي جدا فانت ممكن تكره الطبعه وتكره الشركه المنتجه للطبعه، لان الشركه المنتجه للطبعه زي ما هي منتجه لطابعات بفئه سعريه رخيصه هي نفس الشركه منتجه لطابعات بفئه سعريه متوسطه هي نفس الشركه منتجه لطابعات بفئه سعريه عاليه جدا. يعني لو عايز تشتري طبعه من فئه سعريه متوسطه عشان تشتغل عليها شغل بسيط فهي في المستقبل هتفيدك، حتى لو مش هتفيدك دلوقتي. افضل بكتير انك تشتري طابعه من فئه سعريه رخيصه وتتعبك في الصيانه والدعم والاحبار. وبكده خلصنا موضوع حلقه النهارده عن ازاي تشتري طبعه لعام 2022 او 10 نقط مهمين جدا هيفيدوك اثناء شرائك لاي طبعه. اتمنى ان حلقه النهارده نالت اعجابكم، اتمنى الموضوع يكون عجبكم. مستني اي استفسار لكم بخصوص طبعات كانون. كان معاكم احمد السيد من قناه كانون بالعربي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.